Gülhane. Allah çocukları bakmasın. جينا لمنطقة بالاط، معروفة بدك الديور الملونة والشوارع المزينة. المهم اكتشف واحد المرة اللي فاتت فاش جيت ما كنتش جيت شفتها، دابا غادي نشوفها نكتشفها. يلا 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 بلاط يا بلاط. يمكن ما بقى كيجي حتى واحد هنا. هي زوينة للتصاور، الواحد ياخد فيها تصاور. زوين هادشي، هادشي مختلف. هاوي عندهم كي داير؟ كتلقاي هاد النوع القهاوي زوينة والله الا واعرة. ملون. طالعة كتجيك في شكال ملي كتجرب شي حاجة أول مرة عندك. كيدوز الحديد من هنا. فيها محلات زوينة. هما les souvenirs. شو هذا شحال زوينين واعرين، ولكن 200 اخويا. شحال كيضربوا مور الودن. شوفوا هادو الله يعينو، هادو تقريبا بحال هذاك اللي خدينا من هادو عنده. خاصين. ولكن هنا باينه غادي يكونوا كيغليو. سدين. سادين. بزاف المحلات سادين. جينا بكري. ما كاينش عندهم هما داك القضيه ديال بكري، بان لي كلشي سد صافي، لان عندهم الازمه. الازمه راه ما بقاوش السياح كيدخلوا كاع، خصوصا العرب. العرب بعدا ما لقينا حتى شي عربي هنا. عقلت على هذا المحل. المناضه كتكوموندي على المناضه. الحوت. المشكلة. ولكن عرفتي هذا عامر بالورق. بحال هذاك اللي دارها مسخوط. عندهم كيستيليو المحلات ديالهم. شوف الدرويش. تبارك الله، شتي كيف داير واعر في الغوص. سبحان الله. بحال المغرب. شو شاري بوبويا شحال واعرين. هادشي زوين. واعرين هذه. واعرة. محمد سبايدر مان ها هو. شوفي علامة الأمازيغ ياك؟ والله على علامة الأمازيغ. عند هادشي مزيون. المهم حنا بدينا كنقربوا لداك البيوت الملونة. هانتوما شوفوا. ولكن عرفتي شحال د العقابي اللي بغى يجي لهاد الجهة يوجد رجليه يوجد الركابي ديالو، حيت فيها العقابي بزاف. الله. تا هاد القطوط ديالهم شحال كيتفتو. ناخد شي تصاورات هنا. ها انتما شوفوا ديار ملونين. مازال واحد البلاصة معروفة فيها الدروج، نوصلوا ليها ونصور لكم. احنا قربنا نوصل داك الدروج اللي فيه الالوان معروف بلاط. شوفوا على منظر شحال واعر. اجي يا جباري. اجي صورني. هذا هو الدروج المعروف، ها انتم شوفوا. ولكن باللي هاد الالوان بداو كيتمسحوا. ها انتم شوفوا المنظر كي داير واعر. هنا الواحد كياخذ تصويرات زوينين. Tu sais, je vais choper quand il a personne. صافي خدينا صور حدا داك الدروج اللي ملون، ولكن داك الشيء بان لي بدا كيكشف. وصافي دابا جينا نرتاحو شوية، ناخدو قهيوه في هاد البلاصة هادي. ايوا هذا مكان، ها نتوما معايا. جينا نتغداو دابا المول ديال زغلو. المهم دابا ندير لكم شي دويره. هنا خدينا هذا داير بحال KFC، كنا بغينا KFC ولكن لقيناه ساد. و les frites هنا، les burgers. ايوا صافي هادشي اللي كاين. خبز مونادا. يلا انتم معايا. كان الغدا زوين صراحة. كانوا داك الجنيحات بناني. والله العظيم الا عندهم داكشي واعر احسن من KFC. المنظر من هنا كاين هذا كيبان صغير على جواهر ياك. تومي هيلفيغر. شوفوا الديكور من هنا كي داير. ماشكا. السطح ديالك. ياك؟ واه، تخرجوا. اييه، نخرجوا له، يلا. بان لي هنا غير les marques. Les marques الفوق. ياه. Louis Vuitton. Hop، طاح التليفون. Prada. OK، حنا نطلعو نشوفو كاين la terrasse الفوق ولا شنو هذاك؟ شنو الفوق؟ غير les marques. الفوق كاينين les magasins ديال les marques مشهورين. بلاتي ندير لكم. والبارد هنا، voilà الريح. شوفوا قداش كاين، عرفتي البرد هنا. نجري ندخل. Pomellato. اييه، oui، غادي ندير لكم جولة في شارع تقسيم. من بعد داك المول خرجنا وصلنا مسخسخين. دابا عاوتاني جينا نتساراو شوية في شارع تقسيم، ضروري بالليل كتكون الاجواء زوينة هنا. والبرد، البرد قارس في شهر ابريل ماشي مارس. انا هادي ديال داك هاد السكة، هادي ديال داك train الصغيور، donc يوصل حتى لهنا. ها الاجواء في اسطنبول. غنحطي صاكي. صاكي صاكي كما يديروهاش بيا هاد المره. شفروني داك المرة ولكن هاد المرة ما يديروهاش بيا. داك الساعة والله ما كان يحسب لي كاينه الشفاره هنا، كيحسب لي صافي هنا راه الدنيا امن وامان، ولكن العكس، surtout في هاد البلايص هنا ديال التقسيم. المهم بلايص كيكونوا عامرين بالناس. عربات الفستق، فستق والكبال. هاو برجر كينغ، هليكوبتر كدور، والأجواء في تقسيم. شو شي بالك شي محل؟ دخل شوف بالي 70%، ما عنديش 70%. الكوس ديال البنات. ها؟ Yes. السلام عليكم. وعليكم السلام. فين هو القطار؟ مشى راح القطار. المهم هنا كتلقاو les restaurants، بوبي هذاك بوبيز. بوبيز. هنا كتلقاو المحلات اشكال وانواع، لا من ناحية الماكلة ولا الحوايج، ولكن طبيعة الحال كيكون الغلا هنا. يكون الغلا بزاف. دابا شو دار هاد ايس بولو الى عامر. يلا يلا نضربو دويره في سبور، حيت كندخل كنقطع عليكم، حيت ما كاين اللي ما كيبغيش التصوير، داكشي علاش كندخل كنقطع. Oups، ها هو القطار المعروف في شارع تقسيم. ها انتما هذه هي الاجواء. عرفتي راه دخلنا LC Waikiki، تقضينا شي حوايج. ايوا حنا خايدين مع ال shopping. المهم داك اليومين التالية ناري شحال كيكون فيها ديال stress، جري عليا نجري لك. ايوا هذا ما كان، هانتوما معايا شارك معاكم الجولة ديالي. عرفتي درنا بزاف وجانا الجوع، دابا جينا ناخدو الأكلة الشهيرة اللي معروفة بها اسطنبول. راه عندك بطاطا الكومبير. Here, yeah. Yes. سيري قولي. وهذه هي البطاطا، بطاطا الكومبير، ولكن عرفتي تاكلها انت و10 الناس.